أكد المركز الوطني للأرصاد استمرار اضطراب البحر في الخليج العربي حتى الساعة 5 من صباح الغد بسبب الرياح نشطة السرعة. وأوضح المركز في بيان له أن ارتفاع الموج يتراوح بين 5 إلى 7 وقد يصل إلى 8 أقدام. هذا وتوقع المركز الوطني للأرصاد أن يسود البلاد غدا الطقس صحو بوجه عام غائم جزئيا أحيانا مع انخفاض في درجات الحرارة. ويكون الخليج العربي متوسط الموج، فيما يكون بحر عمان خفيفا إلى متوسط الموج.